يعني ياللي بيعني لو تطوعني يا واد وتميل حيرتني تاني سهرتني تاني ياللي بتني وياك يا جميل فيها ايه يعني ياللي بيعني لو تطوعني يا واد وتميل حيرتني تاني سهرتني تاني ياللي بتني وياك يا جميل واعمل ايه ولا ايه ولا ايه ولا ايه انا كده بقى ازعل منك يا ممدوح بيه.